قد ايه المنظر جميل. بقوا صحابي جدا. الاول كانوا بيخافوا مني طبعا، دلوقتي بيجوا بيقربوا ما بيخافوش وانا فاتحه ايه الشباك. رأيكم يا ستات الطبخ الزيادة عن اللزوم اللي بيطبخ ويترمى بعد كده حلل كاملة بالرز، ولا المنظر الجميل ده؟ في حاجات كتير لو فهمناها هنغير سلوكنا. يعني لو الست في المطبخ عرفت ان هي ممكن تتحكم في حاجات كتير قوي، يمكن في مصير المجتمع كله. وسلوكيات بسيطة